والله يا امل يا الحنونه ما تقدريش تعرفي شحال توحشتك، 6 سنين ما شفتكش. بعد انت ملي رحتي l'étranger ما زدتيش عاودتي وليتي. كي تعرفي حالة الغربة كيفاش. صح. mais نقول لك انت والله ما تبدلتي، قعدتي كيما انت. بصح انا قلت نجي نلقاك تزوجتي بامين، enfin حتى راجلك ربي يبارك خمسة وخميس. يسلمك يسلمك. شكون امين هذا؟ ما فهمتش. ما على باليش، la première fois نسمع به. حبيت برك نشوف كي لا تغير عليها، ما كان لا امين لا والو، يا واحد الغيور. وانتي واحد الشيطانه، قالوا لي تزوجتي بواحد تمشي فيه من ودناه كي توتو toute option. حاجة سهلة، بربشيلو كري كري عقار ولا زوج يولي كي الخاتم في صبعك. بسم الله بسم الله. واش بيك شراقت؟ ولا حبيتي كري كري غير قولي لي، خاطيك راجلك باين واعر يحب له الخلطة الحمراء حنونه. اسمع، الكري كري هدايا فيه les choix، خلطه الحمراء الصفراء؟ bien sûr، على حسب la demande. كاين الخلطة اللي تهبل، كاين الخلطة اللي تخليه يسمع كلام مرتو الراجل، وكاين اللي تخليه يكتب لك اللي قدامه واللي وراه. surtout هذه ديال الاخرى، هذه اللي تكتب له اللي قدامه واللي موراه، هذه لا لا، parce que هذا على بالك لو كان يكتب لي كلش على اسمي خلاص نصبح غارقة في ديونات. بابا بابا، اني جيت اني جيت. جيت بيبيش، من قبل وانا نستنى فيك. شوف الفطور راه واجد، كل بصحتك. بصح نسقسيك عبد، معليش، شكون قال لك بلي جاي دوكا في هاد الدقيقة في هاد الساعة؟ شكون؟ وش بيك؟ ياك انت عيطت لي في التليفون وقلت لي راني جاي. c'est vrai c'est vrai، نسيت نسيت، بارك الله فيك. كول كول بصحتك. بصح سمحي لي، طعام والفا ديري غير بالجمعة، اليوم jour de semaine ديري طعام، c'est pas normal. ناكل. نروح نجيب لك كاس البن. او déjà كملت طبسي. fort fort fort، الله يبارك، هالطعام بزاف بزاف. بصح قولي لي حاجة معليش، واش la sauce، واش هاد البنه، واش هاد الفن هذا؟ عجبك؟ بزاف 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 بزاف. بصحتك بصحتك بيبيش. fort. voilà. هذا وشنو؟ هذا لاتاي، راك تعرف مور الماكلة c'est pour digérer ها. parce que كليتا كلشي حسات نفخت. بصحتك بيبيش ديالي بصحتك. عباك بلي انا مخالط صحاب الصحراء ونعرف مليح لاتاي، وشوفي كي تكون نعناع طالعه الفوق ça veut dire لاتاي وناقص سكر ناقص. بعدا يذوقوا ما تقول لي. راني قلت لك ناقص سكر، شوفي نعناعه ها وحدك شوفي. نجيب لك سكر؟ هاي ما يكون لا خاطرك بيبيش ديالي. voilà ها السكر. هكذا كل واحد يشرب لاتاي تاعو. bizarre le goût تاعو. bizarre كملي كملي شربي، زيدي زيدي زيدي. bizarre، راسي بدا يوجع. راسك بدا يوجع، داك l'effet او l'effet بدا يخدم. شربي normal normal، شربي شربي راه. وقيله l'effet خلطت لاتاي الاحمر مع الخضر، او دبخوني ايما. شوفي بيبي شنو نهضر معاك هضره، هاد الخلوطات اللي كديريهم منا خطيك، ما تلعبيش معايا. انا قلت لك الحرفة اللي ما هي ليك تعييك. I ain't happy. I'm feeling glad I got sunshine in a bag. I'm useless, but not for long. The future is coming on. I ain't happy. تحشمي، والله ما تحشمي. صار هكذا. واش بيك تعيط؟ واش كاين؟ بيا نعيط. شوفي اش لقيت في الفيسه تاعي. حرز حرز باش تهبليني، كنتي حابة تهبليني يا حسبتك مانيش فايق ولا اخر. شوفي واش من حرز؟ واش بيك وعلاه واش درت؟ واش درتي؟ انا نقول لك واش درتي. راكي ديري لي هكذا باش تكسبيني وتمشيني من ودني شغل توتو، ولا كي حابة نكتب كلش على اسمك. Non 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 madame، انا مانيش راقد على ودنيه، مانيش راقد على زوج ودنيه. فقت لك من اليوم الاول. الحمد لله ربي ما يخليش عباده، الحمد لله. والفيستا مانيش نلبسها الا حب ربي افي. Non روحي للشيطان. ايوا كملت. ايوا كملت. فهميني واش من كذبه حتلقاي. D'accord روحي. ايوا هذا حرز، هذا حرز وكبير ودناي عليا بالامطار والامطار. D'accord. والحرز يجي فيه numéro téléphone تاع امين. En plus الكتيبة ديالك. Bon هاد الورقة كانت في جيبك كي غسلت الفيستا ما شتهاش. شوفيا شوفيا. ما قدرتش بيبيش، ما قدرتش. Tu m'as déçu. بنا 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 بيبيش، بنا. صحتك. الله يسلمك. بيبيش معليش اليوم تبات في الصالون. واش نبات في الصالون؟ بيتي واش بيها؟ ياك جاية عندي صاحبتي امال. شكون هادي امال؟ بيبيش déjà نسيتها، كيف فطرت معنا la dernière fois. خصها غير تجي هذيك اللي كتحكي لك على الخلطات والكريكري والخلطه الحمراء والزعفران والبخار وما على بالك. هذيك هي. شنو خلطاتك تهضر عليهم نتايا وكريكري؟ علاش؟ ولا غير مسكينه غادتني، راهي في les problèmes مع راجلها، هم رايحين يتلقوا. وكيفاش الكريكري والاخر ما داش l'effet تاعو؟ C'est pas possible. كيفاش؟ انا نهضر لك على الطفلة مسكينه وهمومها، انت كتهضر لي على الخلطات والكريكري. بيبيشا تبات معاك اليوم امل في بيتي، وانايا نبات في الصالون parce que je comprends. المراة راهي تطلق مسكينه، وبيبيشا ديالي le monde كاع يعرفها بلي قلبها ابيض. Alors انت كي حتوسعي لها خاطرها، وعلى بالي بلي انت ديري الخير. Non merci بيبيش، ميرسي. على بالي بلي انت حنين بزاف وقلبك كبير aussi. Oui صار عليك. بيبيشا الله يرحم والديك، بلا توسويس بلا ما والو، جيب لي نفطر. واش بيك؟ هذا وين كليت قوجه طبسي تاع مقارون. مازالني جيعان، مازالني جيعان. Bon نقول لك la vérité بيبيشا، السمانه هذه كاع لقمة ما كليتها من يدك. كنت خايف هذاك الخلطات والكريكري ما فهمتش. الماكلة اللي كنت نحطها لك شكون كلاها مالا؟ بيبيشا ما تزعفيش، كنت نحطها في sachet قدامي. كنت ترمي الماكلة؟ ماشي نرميها، نحطها في sachet ونديها لواحد اخر. كان بدها برا، ما نرميش، عيب حرام، نعمه هذه. كيفاش؟ انا سمانه complet وانا نطيب، حطيت فوادي في الكوزينة باش نتايا تجي ترمي ماكله في ال sachet وتمدها لواحد اخر ياكلها. بيبيشا كنت وجوع باش عندي ما شربتوش. من اليوم ما كان ni عشا ni فطور ni والو، دبر راسك وحدك. وبالك بالك شوف بالك تجي تهضر معايا. رات Vingt sur un deuxième. ميرسي بشير. OK 333 333 333 Parce que هذا لو كان يكتب لي كلش على اسمي صبح في ديونات اختي. الضحكة تاعها هذه خلونا انتم ثاني. فاش نقول كليت من تحت، كليت من تحت. وانتيا قاعد ناكل normal مقارون الى سكليت. حابة تشوفي الإثيوبي؟ دوك تشوفي الإثيوبي. حباك واحد في الإثيوبي لقى حبه روس حل. C'est bon c'est bon، مش تهدر بزاف نتايا. C'est bon coupe. يا بابا يا بابا، واش هي دايرة فيا؟ هذه ربحت. C'est la meilleure. يا فشلت. سيدي عبد القادر. لا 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 لا، صار هكذا. صار عيب عليك والله، غير عيب عليك، سمعتك مانيش فايق. ما قدرتش مالي والله، ما قدرت. كيف 20 sur 1 troisième. Troisième.